رجعنا لكم بعد هالفاصل، والان حصة حيدر الكفوف الحقيقية. قبل دخلناه معنا عشان ايش؟ عشان بس بقدر ابعث على الهواء وصيتي لمرتي بيشوفوني هلا. وصية؟ لانه انت حكيت لي ما بعرفش. تفضل. بضمن كي تكفل؟ تكفلني؟ تكفلني؟ انا اكفلك مش على قرض. ها انا اكفلك حتى نهاية هذا البرنامج لغاية الباب هناك. انا بالنسبة لي بدل الباب الخلفي، اذا بدله انت ما بدريش، انا بدله. بس اللي بدي اقول بتعرف مش عندنا هون باوغندا. باوغندا؟ طيب خلينا نحكي عن اوغندا الاردن، شو حتحكي يا حيدر؟ عن اوغندا الاردن بقول حبيبي راكب قرش ونص وقرشه حرام بحرام، بترقوس على الواحد ونص نهاره وليلة على الغرام، الدنيا بعرفه وجاها بسيطة وماله بيتباهى، شريب وحريف قمار الشل بقاعد يرباها، اخطر من اسماك القرش بالع امه بهالكرش، رصيده من المال العام نايم فوقه وعمله فرش، من جيبة الدراويش قرر يتنعم ويعيش. مدد. وصار السد اللي ما بيشبع وصرنا لبطنه البربيش. بربيش. مرة عطوفة وسعادة ومرة باشا ومرة بيك، احترنا يا ابو المحروس هالمرة ايش نناديك؟ المصيبة صاحب قرار وشاكوشه فوق المسمار، والجبل علاه الواد قصة بيفهمها الحمار، عايش على العطاءات وعلى السمسرة والرشوات. ها بأوغندا. على المليان وعلى الفاضي بتقاضى مكافآت. ما بدنا نغرب المية. الألف تقسم على المية. الألف تقسم على المية. من أين لك هذا يا سيدي الحرامية؟ يلا اطلع من هالمقلب، ما شاء الله فيلم مرتب، أبطال ورجال وحراس فوق الكرسي والمكتب، حاميها حراميها قاعد برقص بالعتمة، شو ما بدك سميها شطارة وما هي تهمة، بقى يشحد الخبزة ويلفظ الشدة همزة، هسه بحكي بالملايين. يرحم أيام العنزة. يا إلا شفته راكب باجيرو ورجله بظهر شوفيره، نازل بيحكي من الموبايل ومش شايف حدا غيره، غيرها وركب الهمر وشكر المعطي واعتمر، وقبلها سبع حجات قبل يهاجر على القمر. ها زلمتنا صاحب مبدأ بيفطر فينا وبيتغدى، فهم نصوص القانون وكيف السرقة تتغطى، قل الوطن مزرعته وبإيدي أنا زرعته، قلت له أعطيني القوشان، قال لي لجلك مزعته. بتلون بلوان الطيف، لا هو حي ولا حرباه، سهل الحزيرة يا حيف هيلمجو بده ترباه. ايه ده ايه ده ايه ده؟ هات عاد اتذكرها. بده حرباه، بده ترباه، هيلمجو. راحت. طيب كمل. وعقول لي راحت. راحت. لا لا اللي بعديه جاهز. يتلون بالوان الطيف. عليك شو؟ جوزوي جوزوي. والله حلو. بتلون بالوان الطيف. لا هو حي ولا حرباه. سهل الحزيرة يا حيف هيلمجو بده ترباه. هذول بيسمعوش عربي موسيقى. روك وراب بيسمع لتشايكوفسكي. ومشروبه بيرة ويسكي. ويسكي. محلى سهراته بلندن مع روبينا ومع جيسكي. اعطيها. ما بعرف شو طعم النوم. لا هو خفاش ولا بوم. بحسابه يعيش العمرين وخايف من يوم المحتوم. يا سلام. بيدخن اغلى سيجار، يا امريكي يا كوبي. كوبي. مثل رعاة الابقار وبيحكي بالعروبه. بالعروبه. مناضل الاخ. بيحكي بالوطنيه. يا سلام. حتى نكون يعني ربنا الله. موزعين باوغندا. بيحكي بالوطنيه. وجيناته صهيونية. لا تستغرب مستعرب يخون الخبزة والمية. الله الله. موضوعي حتى النخاع. موضوعي. وافكاره ماركسيه، وان جادلته يا شجاع بتهمك بالرجعيه. مقطع العرصات وين؟ لا لا مشان الله. لا بدك تنحبس تنحبس. لا لا انا بكفلك. هذا برا الهوا. بكفلك بكفلك يا عمي افهمني. بظل البني في واسطه، في واسطه، يبلغوني في واسطه. رد علي، خلينا غشه كامل. رد علي. بظل البشر ضعيف، يعني الانسان ضعيف يعني. طيب اعتبر حالنا برا الهوا. مش انا اللي ضعيف. يعني اي تصرف من اي انسان شو ما كان، انسان بظل بيغلط. بيغلط. لا. طيب احكي لي. ليش دشروا؟ دشرهم دشرهم والله دشرهم. طيب اللي بالي بالك دشرهم. دشرهم. طيب بس بيقعوا لحالهم. طيب شو احكي لي المقطع. اي مقطع وين صرنا؟ تبع العرصات. بس بدي انقل وصيتي على الهواء، هلا في معي مجال. ها انقل. هلا في معي مجال. قديش علينا؟ وين هون؟ وين هون؟ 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 علي 3 أشهر جار الدار. دبري حالك، دبري حالك، وشوفي كمان علينا التزامات، لانه ما بعرف شو بدريش اذا الواحد اذا جامعات عندك؟ عندي جامعه سنة ثانية جامعه، وسام عندي سنة ثانية جامعه. اللحام له عليك شيء؟ اللحام لا. الدكانه؟ الدكانه في دكانه. بعت سيارتك؟ بعت سيارتي من شهرين. من شهرين. الحمد لله رب العالمين. وين ماشي هسه؟ ها؟ وين ماشي الرياضة للجميع يا رجل، دورة دموية. ايه ايه تفكر حالك كسبان انت معك سيارة؟ صدقني علميا هذاك النهار بقرا تقرير على النت انه الحركة للجسم والدورة الدموية والاكسجين والتنفس. انا مش طبيب، بس انا بحكي مع حضرتك فوق مش مع عبد الله منصور. مالك انت؟ بدك تعطيني بالفوائد المشي عشان وين صرنا؟ وين عند العرصات يا رجل. وبعدين خلي لي اياها. لا ما انت حكيت وصيتك، يلا. طيب بس جاي بالترتيب، خليها طيب ماشي. تيجي. ها؟ يطول عمر الحكومة، ترعانا بعطف وأمومة. يا سلام. هالمسكينة مهمومة ومغمومة أوضاع الناس، لا تعتبوا عليها، لا تعتبوا عليها، خلوها باللي فيها، أي ما بصير نجافيها ولو قطعت من الأنفاس. هذه كيف بتعطينا معاش والرواتب يا بلاش، والبيجي بطرفها ما عاش، ما عاش. بيطلع له الوسواس الخناس. ضريبة المبيعات أصلا على الكماليات. للحكومة رديات وحصتنا ذل وإفلاس. لا زيادة على الراتب إلا لأهل المراتب، ما حد يزعل ويعاتب، ما حد بيطلع معها راس. حكومات القرش ونص بترقص على الواحدة ونص. وين القانون البنص؟ أصل الترشيد الأساس. الأساس. ذبحتنا المحسوبية يا كامل، يا كامل، ذبحتنا المحسوبية. هاي الواسطة، ما أنت بتقول على الواسطة. ذبحتنا المحسوبية والرشوة والهدية. والهدية. وصار الوطن برية وجنينة بلا حراس. حرقتنا بسعار الكاز والبنزين وسعر الغاز، تصفينا على العكاز حسبة ما بدها كراس. برنامج نظل مذكرين الحكومة. نظل مذكرين. امسكها. مسكت. برنامجها كبير كبير. كبير كبير. قائم على نهج وتدبير. ومن كبره خلانا نطير وطرنا مثلك يا فرناس. وقع بعد. على راسه غز. يعني هاي جزئية من برضو مقطع هاي جزئية من قصيدة اسمها آه يا وطن، والآه بتعبي. طب وين مقطع العرصات؟ انت مالك مشارد منه؟ بتخاف لحيتها صاير؟ لا والله شوف علي، أحيانا الإنسان عنده نقائص، كل إنسان في حياته. طب دي مقطع العرصات، حلو المقطع. أنا عندي نقيصة، حضرتك عنده نقيصة، كل إنسان عنده نقيصة. يعني اسمي كامل أنا. النقائص كل الناس مشتركة فيها بصراحة، النقائص والشهوات وبعض الأشياء هي، بس إحنا عاملينها بشكل هي ممكن تغنى راب. راب. الآن بحضر عليها إنه.